الصراحه الميراج لان اول مره كنجي ليه وعجبني الحال والجو زوين ولي زارتيست زوينين الصراحه وحتى لومبيونس زوينه. جينا مع ان جروب دو جيك تريب ولومبيونس كانت زوينه ولي جون كانوا زوينين وحتى لي زارتيست زوينين الموسيقى زوينه. سويت ساتيسفي وان شاء الله العام الجاي نكون هنايا ان شاء الله. هذا بالفعل مهرجان رائع فيه تشكيله من الموسيقى، موسيقى قناوه فيزيون صالسا او جوج مع الاصدقاء ديالي باش نديروا هذا الفيستيفال هذا اللي فيه مده 4 ايام ومرزوقه. بالنسبه للمهرجان لهذه المنطقه هذه ماشي خص يكونوا عده مهرجانات ماشي غير هذا المهرجان هذا لان منطقه سياحيه ومنطقه معروفه على الصعيد العالمي. وكما كتشوفوا هذه الدوره الخامسه فيها مفاجات كبيره وفيها فنانين كاينين عالميين وكاينين اللي في الوطن. اختي مزيان كنتمنوا يكون فيستيفال مزيان كنتمناو يكونوا كل عام وهادشي هاد الجروبات كنتمناو يكونوا كل عام هكا وهادشي مزيان الحمد لله كيعطي واحد النظره زينه للمنطقه هنايا وكنتمناو يكون ديما بحال هكا. فيستيفال زين الله يلا مزيان عقبال العام الجاي ان شاء الله. تنشكركم على هذا الفيستيفال اللي عنده واحد الرونق واحد الحلو حلوم بمعنى الكلمه بان في موسيقى عالميه موسيقى مختلفه من جاز ومن فلامينكو من القناوه وهذا الراي ديالي تنقول بان خصو يتعاود كل عام كل سنه وكل في هذا الوقت نيت ان شاء الله وهذا هو اللي غنقول لك ان شاء الله. الله يبارك فيك. كنشكركم على هذا المهرجان وكنتمنى تعاودوه مره اخرى يكون زوين اكثر من هذا باش نتبرعوا فيه حتى حنا ونكونوا المره الجايه نكونوا حتى حنا هنا ونبقاو نغني لكم في ناري وين